بسهرة مميزة رح تجمع عدد كبير من الفنانين والنجوم اللبنانيين والعرب. حفلة رح تكون مليئة باللحظات المؤثرة. أعمال أكبر، أشخاص ما بخلوا بعطاءاتهم خلال سنين طويلة، اسم وحده بيحكي عن إبداعهم ومسيرتهم. كل اللي بطلبه إنه ربنا يوفقني لكمل تقديري للمبدعين الزمن الجميل. الزمن الجميل Awards، السبت 7:30 المساء، نبدأ بال red carpet ع 1 ومنكمل بالحفل الساعة 10 إلا تلت المساء على ال MTV.